اغسلني كثيرا من إثمي ومن خطيئتي طهرني، فإني أنا عارف بإثمي وخطيئتي أمامي في كل حين. إليك وحدك أخطأت والشر قدامك صنعت، لكي تصدق في أقوالك وترغب في محاكمك. ها أنا ذا بالآثام حبل بي وبالخطايا ولدت أمي، لأنك قد أحببت الحق وأوضحت لي غوامض حكمتك ومسؤولاتك. تنضحني بالزوفة فأطهر، تغسلني فأبيض أكثر من الثلج، تسمعني بهجة وسرورا فترتهج عظامي الذليلة. اصرف وجهك عن خطاياي وامح كل مآثم. قلبا نقيا اخلق فيه يا الله، وروحا مستقيما جدد في أحشائي. لا تطرحني من أمام وجهك، وروحك القدوس لا تنزع مني. امنحني بهجة خلاصك وبروح رئاسي نعقبني، فأعلم الأثمة طرقك والكفرة إليك يرجعون. أنقذني من الدماء يا الله إله خلاصي، فيبتهج لساني بعدلك. يا رب افتح شفتي فيخبر فمي بتسبيحك، لأنك لو آثرت الذبيحة لكنت الآن أعطي، لكنك لا تسر بالمحرقات. فالذبيحة لله روح منسحق، القلب المتخشع المتواضع لا يرضي الله. أصلح يا رب بمسرتك صهيون، ولتبنى أسوار أورشليم. حينئذ تسر بذبيحة العدل قربانا ومحرقات، حينئذ يقربون على مذبحك الوجود.